عمري. جينا لعند بابا نشوفه، بدنا نروح على البيت. طبعا شفنا ماما التقينا فيها تحت. لا مو بابا، لا مو صوت بابا. الخير بابا، شلونك يا عمري؟ ما شاء الله العصب، ما شاء الله عم يشد هيك. يا حياتي شلونك نعيما؟ ها والله بده بوسي، بده بوسي علي الحلال. يا حبيبي بدي وانا كمان بدي اخذ بوسه من بابا، بس انت يعني بس ليش بس بالماكينه؟ وين الماكينة؟ تعود اغني له شفتك نايم قلبي وردي وخدك ناعم شي صبرني. بلش ليه؟ خد خد خيا بوس بابا يا مشتي، انا متعود على بابا هيك. ايوه الشباب متعطر. واو ظبطته على الاخر. عمي التاني بدي اطالعك على مسؤوليتك، خلص. على مسؤوليتنا ضغط. على مسؤوليتك، قال له على مسؤوليتك بدي اطلع. لك ما يا عمي ما في شيء، بتعقمه وبتلزقه. دكتورة ايش بدك تضل تساوي هون؟ مين عم يشيل لك؟ لكن انت ما اختلف، بس ما الدكتور مشان القطب هذول. لا تاكل هدول القطب عمي ما بقى في يجي يشيل هدول لحالهم بيهروا على الحمام، بيهروا لحالهم. ليزر. لا كان ليزري هذا خيط، ايش اسمه انه خيط كان اول يخيطونا بملحفيه. خرازات يا عم. عالم بينشالوا. بينشالوا عمي بينشالوا. حجبتك شكلها مبسوط على الممرضات. كنا بابنك سنة صرنا فيه. مش طعمه شيء اليوم. لحم. هذا لحم؟ لحم لحم صديقي. الرجل بفتح الهي بتطرش ريحة البهار. ريحة البهار قوية، ما بأذي هذا؟ مش اكلته، ما اكلته شيء. شو الاكل هذا؟ نفس الوجبات. لا شو؟ لا بيغيروا لهم، شو بيغيروا لهم، هن بيطلبوا. طب عمي هن سمحوا في لك تحت تاكل مطعم كل شيء وكل شيء. وتحصل من اكلهم. كل شيء مسموح. خلص قول له ضبينا علب هاللبن اذا ما عم بياكلوا يا عمي لناخذ عن بيتنا. عليكم السلام. يا الله بدهم يجوا. حاج حاج والله ما عم ياكل لبن بابا، والله لما اجتني على البيت اخذت منهم. ابو five double. فكرة كله يجي. لما اجيت على البيت جابت لي منهم. انا خليهم، ايش بدي فيهم؟ هي جابت لي اياهم لما اجيت على البيت، قالت مشان ما ينتزعوا. قلت لها ايش دعمل فيهم؟ عم جيب لبن. مالي خبر. شفتها بالبيت غير عم تفتح علب اللبن، قال جايبتهم بالمستشفى. على كل على العموم يعني هدول اكيد يعني كله كله تحت مدفوع. طبعا صار كل شيء مدفوع. يلا عبال ما يرجع بالسلامة. قلت لك بكره ماما. قصتهم هدول كل ما بنجي لعندهم بدي نظف الزبالة، تعا قبل ما اجي كركب الغرفة كلها، هو عم يشيل هو كيس. الله يعطيه العافية. شو بدك تشربينا ماما؟ شو بدك؟ شربنا كاسة. حجيت منيح سكرت الباب. والله دوشي برا دوشي. حبيبي ايش رأيك انا اضل عند بابا وانت تاخذ ماما وتروحوا على البيت، انا نام الليلة عند بابا. شلون يعني هي؟ لا انا بالنسبة لي ما عندي مشكلة ابدا. شوفي اذا هو بيرضى عمي ما بعرف. بيرضى بابا بلا. شوف شوف ما رضي. بابا انا بنتك. انت تروح مع جوزك، امك عندي تضل. ايوه خلص. بابا انا بنتك. خليك خلص. طلع عم تعبي السكر. اسمع مني بابا، اسمع مني، خلينا نضل عندك. خلص الزلمة عم يقول لك ما بده. انت ليش بدك؟ طب اضل مع امي وابوي، انت ارجع على البيت. شلون يعني؟ لا لا عمي انا ايش بدي؟ ما عندي مشكلة. يعني مو بشانك. هلا بتعرفيني انا الحبيب، يعني ما تجي لا تجي لا تجي. انت عم تقولي يا جنتلمان والحبيب لا تجي. عادي خليك تفضلي. والله شو عمي من عندي نزلت هالغنية وبنتك ما خلت علي ستر مغطى. هو ابو قلب كبير، هو عم يقول بالغنية قلبي كبير. ما هلا بورجيك السكتش. شوف السكتش. عم يشكيني العيال، انت جاي تطمن عليهم ولا جاي تشكيني؟ ما فهمت. شوف السكتش والله هذا سكتش هذا يعني ايش؟ ايوه بنعمل كاس متة هيك. قالت لي يلا بابا، هيك عملت لي. هاي شوفيها ما شفتيها عندي.